دروك حندير فيديو خفيف ان شاء الله على ليزون انترموليكولير، باسكو الكوريا بعدا وكي ما فيهش بزاف، يعني الصفاحي تاعهم مكي صغار. نبداو. L'introduction واش تقول؟ Dans l'état gazeux, les molécules sont très éloignées les unes des autres, d'autant plus que la pression est faible. C'est un état non condensé et totalement désordonné dans l'état liquide ou dans l'état solide. تقريبا يعني الانترودكسيون على حسب واش نشوف على واش تحكي على شاك ايتا، توضح لنا شغل لي زاتوم نتاعو كيفاش يكونوا منظمين. يعني قالك مثلا في ليطا غازو واش راح يكون عندنا، يكونوا عندنا لي زاتوم راهم كي شغل متباعدين على بعضهم. في ليطا ليكيد يكونوا متراصين شويه، وفي ليطا سوليد راح يكونوا لاصقين في بعضهم بزاف. لا ترانسفورماسيون غاز ليكيد سوليد يقول لك راح شغل كونسيست ان رابروشمون دون لي موليكول دي موليكول. معناتو واش يقصدوا يعني انطلاقا من واش كنا نقولوا قبيل، باش ننتقلوا من ان ايتا مثلا من الغاز حتى الليكيد ولا من الليكيد حتى السوليد، لي زاتوم راح يزيدوا شغل يقربوا لبعضهم اكثر باش يزيد التراص نتاعهم. هذا ما فيها الانترودكسيون. لي فورس دو فاندر وولز. فورس دو فاندر وولز هادو سي كوا؟ هما دي فورس اللي رايحين يحافظوا على التماسك نتاع لا موليكول نتاع اون سوليسيون تاعنا ولا اللي فيها بزاف لي موليكول. ولي فورس هادو يختلفوا باختلاف لا بولاريتي ولا سا ديبو، يعني المكونات اللي كاينين في سا ديبو لي موليكول اللي يكونوا في لا سوليسيون هذه. لا فورس الاولى واش هي؟ لا فورس دو كيسون واش تقول؟ تقول لك كاينه اون فورس بين لي موليكول بولار دي فورس داتراكسيون الكتروستاتيك. الكتروستاتيك اوتوماتيكمون واش يجينا في بالنا؟ كاينه اون بولاريتي، يعني عندنا ان ديبول، عندنا ان بول بوزيتيف ان بول نيجاتيف. هو بعد هنا قالنا اونتر دو موليكول بولار. كيما هنا مثلا الصيغه العامه نتاعها واش هي؟ تكون عندنا شغل موليكول ا بي هاكي ديبول، عندك شغل ان ديبول بول بوزيتيف بول نيجاتيف، بينها الكون شغل نقدموا لها اون نوتر موليكول كيفها بعد راح تتشكل بيناتهم اون فورس. ها هو كيما رانا نشوفوا القطب الموجب شغل والقطب السالب يصرى بيناتهم واحد التجاذب كيما نقراو في التيسير بعد، يعني ما فيهاش حاجه جديده. لا موليكول ne peut pas s'orienter de façon quelconque. واش يقصدوا؟ لانه كما كنا نقولوا درك بعد لازم شغل ما نقدرش نحط انا السالب قدام السالب ونستنى انهم يديروا لي اون فورس دو كيسون. لازم تتحط شغل لو بول بوزيتيف يكون قريب ولا في جهه البول نيجاتيف باش تشكل هاد لا فورس. هنا مثلا مثلنا اكزومبل بور سي دو موليكول ايون لا ميم ماس مولار ا بريسيون كونستانت. عطانا هذا البيوتان اللي هو سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 3، والاسيتون سي اش 3 سي او سي اش 3. على حساب واش نلاحظوا يعني دركا بلا ما نشوفوا، بغينا مثلا نلقاو لا تمبيراتور ديبوليسيون ولا دو فيزيون وراهي كيتعمل كبيره. واش نلاحظوا هنا؟ نلاحظوا بين بلي سي اش 3 سي اش 2 سي اش 2 سي اش 3 كامل شغل ما كانش اون بولاريتي هكذا، جايين كامل كيف كيف. بصح مثلا هنايا نلاحظوا بلي كاين سي اش 3 سي او و سي اش 3. الاو ديجا راهو بلو الكترونيغاتيف، يعني من لي زاتوم لي بلو الكترونيغاتيف اللي اكزيستيو في طابلو بيريوديك، يعني اوتوماتيكمون هذه راهي كي بولار هذه راهي كي ماهيش بولار. اذا هاد شغل البوتان لي ليزون تاعو شي هما؟ كاين برك لي ليزون سامبل هادو اللي كاينين بين الكربون كربون وفرات هذا مكان. بصح في هذا واش كاين اللي بين الكربون والكربون يعني ليزون سامبل، وكاين لا ليزون اللي ناتجه على لا بولاريتي، يعني راح تكون عندنا اون فورس اتراكسيون الكتروستاتيك كما قلنا يعني قبيل، هي لا فورس دو كيسون. يعني بمعنى هذا هو كي متماسك بنوعين من الطاقه، وحده ليزون سامبل وحده طاقه الكتروستاتيك. ما باليش كيفاش نقولها بالعربيه. يعني هذا راهو كي متماسك بفرد نوع من الطاقه اللي هي لا ليزون، وهذا متماسك بنوعين، يعني وراو اللي راح يكون اصعب باش نكسروا له الروابط نتاعو اوتوماتيكمون هذا لانه متماسك اكثر من هذا. عليها البولار تكون لا تمبيراتور ديبوليسيون تاعها و ديفوزيون تكون اكبر من تاع نون بولار. هذا مكان هاوك هنايا بعد اش قالنا لي ليكيد بولار ont des températures de fusion et d'ébullition plus élevées que celles des liquides non polaires. Normalement هذا مكان في la force de Caisson. Interaction entre un dipôle permanent et un dipôle induit. Force de débat. سا واش يقصدوا بان ديبول بيرمانون et un dipôle induit. نقراو الساعة تاكستون بعدنا. Une molécule polaire crée autour d'elle un champ électrique. Et si une molécule non polaire vient à son voisinage, elle subit l'influence de ce champ. Il s'exerce alors une force d'attraction entre dipôles, comme entre deux dipôles permanents. واش يقصدوا؟
قال لك لو كان تكون عندنا اون موليكول بولار كيما مثلا هنا هز الابي كاين ديفيرونس في الالكترونيغاتيفيتي، لو كان نقدموا لها ولا نقدموها اون موليكول نون بولار كيما هذه راهي كي هوموجين، يعني نفس لي زاتوم اللي مشكلينها، معناتو اوتوماتيكمون الالكترونيغاتيفيتي تاعهم راهي كي شغل لا ديفيرونس بيناتهم راهي كي زيرو. بصح واش يصرى، يقول لك كي تقدم هذه بولار وهذو راه ماهي نون بولار، واش راح يصرى؟ وكانه زوج ذرات هذو واحد فيهم راح يفقد شويه تحمل الشحنه نتاعو، والشحنه اللي يفقدها اللي يفقدها هذا يكتسبها الثاني، تتشكل لك شغل ان ديبول ماهوش دائم، مؤقت برك تومبورير، ها هو كي ان مومون ديبولير تومبورير. باش واش يصرى لنا؟ باش تروح هذا البولير يشكل لنا طاقه الكتروستاتيك مع هذا اللي نون بولار، شغل يعني هذا لازم يرجع حتى هو بولار باش تشكل لنا هذه الطاقه. هذا ما كان يقول لك تكون هاي alors une force d'attraction entre dipôles comme entre deux dipôles permanents، ترجع وكأننا عندنا دو موليكول في زوج بولار، وش هو بصح هذا الديبول تاعو هو كي طومبورار ماهوش راح يكون بيرمانون كيما لو كان جات مختلفه في الالكترونيغاتيفيتي. L'exemple, solubilité de O2 dans l'H2O, solubilité de Li2 dans l'éthanol. هو كيما هنا مثلا قال لك عندنا الاتش سي ال، الاتش سي ال كاين ديفيرونس الالكترونيغاتيفيتي، هذاك شغل حيكون اش بلس، هذا يكون سي ال موان. وهنا عندنا سي ال 2، سي ال 2 راه ماشي بما انهم نفس الذرات كيما قلت قبيل، مجرد ناكد برك راح تكون عندهم لا ديفيرونس الكترونيغاتيفيتي راح تكون زيرو، ومن هنا تتشكل على الفرصه هذه ما نطولش فيها بزاف. Les forces de dispersion, liées à la force de London. L'expérience montre que les gaz rares ou de l'hydrogène à une température suffisamment basse deviennent liquides puis solides. Il existe donc entre leurs atomes ou leurs molécules une force de cohésion. لاحظنا بلي لي غاز رار، لي غاز رار اذا كان تشوفوا في الدرس تاع ليزون شيميك لقينا بلي لي غاز رار شغل ما يرتبطوش مع بعضهم طول، لوغدر دو ليزون تاعهم لقيناه زيرو اذا كان تشفاو، معناتو مستحيل نلقاو مثلا اش او 2 ولا، يعني لوجيكمون ما كانش اون فورس بيناتهم. بصح قال لك كي جاو يشوفوا واش لاحظوا، قال لك لو كان نخفضوا من درجه الحراره لقيناهم باللي يرجعوا ليكيد ومن بعد يرجعوا سوليد، يعني راهم كيف الذرات نتاعهم راهم كيزيدوا يقربوا لبعضهم. واش معناتها؟ معناتو راه كي كاينه اون فورس دو كوهيزيون، كاين طاقه اللي راهي كتربط فيهم ببعضهم كل ما تنخفض درجه الحراره. هنا واش قال لك لا فورس هذه واش سموها اللي هي لا فورس دو لندن. ها كيما هنا مثلا عندنا شغل مثلا الهيليوم وهيليوم كمثال برك زيت لي غاز راه اوتوماتيكمون ماهمش راح يلصقوا مع بعضهم، بصح لقاو بلي كاينه اون فورس. المهم l'absence de moment dipolaire résulte d'un effet de moyenne dans le temps se réalisant très rapidement mais à un instant donné la distribution des charges dans l'espace est telle qu'il existe un dipôle résultant non nul. Si deux atomes de gaz rare sont à proximité l'un de l'autre, le moment instantané de l'un crée un moment induit dans l'autre et réciproquement, d'où une interaction entre molécules non polaires. واش يقصد لنا؟ قال لنا شغل كيما هنا مثلا في هذا لو كان تاع لي فورس دو لندن بغا يقولنا بلي ديب شغل لو ديبول ولا مومون ديبولار راه هو كي ما كانش، بصح يصراك شغل في فراكسيون سكوند، يصراك شغل يكون لحظي، راه هو كي ما كانش بصح شغل تالمو راه هو كي يصراك شغل لحظات قصيره برك نقولوا ليه ما كانش. يعني حنا وقتاش نقولوا ان مومون ديبولار راهو كي كاين كي يكون يصرى بصح لمده طويله. نمدلكم مثال برك باش نبسط، حنا على بالنا بلي الضوء تاع اللومبه راهو كي يشعل ويطفى بسرعه كبيره بزاف لدرجه انه حنا ما نلاحظوهش، يبان لنا راهو كي يبقى شاعل. قد ما تنقص يعني هذا تاع يشعل ويطفى قد ما نرجعوا نلاحظوه بنفس الشيء، يعني بنفس الكيفيه. المومون ديبولار لو كان يكون شغل يسرب بزاف نرجعوا نقولوا وكانه راهو كي كاين طول طون، عليها نسميوه شغل مومون ديبولار. بصح وقتاش نقولوا ما كانش مومون ديبولار كي يكون بصح شغل يصرى ويروح يصرى ويروح. هنا واش قال لك؟ قال لك شغل كي نقدموا لي غاز لبعضهم ولا وين حتى تشكل الفورس دو لندن راح شغل المومون ديبولار هذاك شغل يعني تزيد الملاحظه نتاعو ولا راح يزيد يعني كيما نقولوا التواتر نتاعو، ولا ما فهمتش كيفاش نعبر عليها، تتشكل لنا هاد لا فورس. تسمى اني واش نقدروا نقولوا لا فورس دو لندن راهي كي تيكزيستي طول طون، يعني باسكو هو المومون ديبولار كيما كنا نقولوا كي ديما كاين، بصح ساعات يكون شوي برك ساعات يكون شغل طول طون.
يعني وين تكون مومون ديبولار تكون فورس دو لوندون، ومادام مومون ديبولار ديما كاين ديما تكون فورس دو لوندون. هذا ما كان. هذا راهو كيحكي لنا على لو غيون تاع لي زاتوم. قال لك ah ok, l'interaction de London est toujours la plus importante et indépendante du moment dipolaire et fonction du volume des atomes qui augmente en même temps que la masse molaire. هنا واش يقصد؟ قالنا لو ريون راه هو كيزيد قد ما تزيد لا ماس مولار اوتوماتيكمون. و كيف يسميوه انديبوندون. هي و انديبوندون كسما شغل فورس دو لوندون راهي كي انديبوندون عليه، يعني ما يهمناش في لو ريون ولا لا ماس مولار ولا، لانه كيما قلنا قبيل راهي كي ديما تكون لا فورس دو لوندون. هنا راهو كي طابلو بيريوديك، هذيك شغل اللي كي يعني كي مقتطفه من الكور تاع طابلو بيريوديك، يعني ما تهمناش بزاف. هنا يقول لك برك تزيد الكترونيغاتيفيتي وتنقص بدلالة نصف القطر نتاع الذرة. يقول لك قد ما تزيد نصف القطر تاع الذرة قد ما راح ينقص تنقص الالكترونيغاتيفيتي. اي نورمالمون فكرت لكم ريم فيديو نتاع لي ليزون تاع طابلو بيريوديك. ليزون هيدروجين، ليزون هيدروجين نورمالمون كي ما فيهاش حاجه كبيره، يعني بصح هي من الاهم فيهم كامل. هنا راهو كيكومباري لنا برك يعني بلي ماس مولار و طومبيراتور ديبوليسيون. هاو كنلاحظو قد ما تزيد لا ماس مولار قد ما تزيد لا طومبيراتور ديبوليسيون. هاو كي نفسو واش راهو يحكي لنا هنا. هنا واش قالنا؟ si l'on considère les points d'ébullition H2O, H2O, H2S ou bien de HF, HCl, on observe des inversions par rapport au comportement normal. Ceci s'explique pour l'intervention dans les molécules de l'H2O et l'HF des liaisons hydrogènes. قالنا لاحظنا باللي مثلا هنا كي لصقنا الاف مع الاف كانت لا طومبيراتور ديبوليسيون ناقص 183، بصح كي درنا له مع الاش رجعت 20، يعني زادت بزاف لا طومبيراتور ديبوليسيون. مالغري واش رانا نلاحظوا لا ماس موديل تاع الاش اف راه كيقل من تاع الاف 2، عنده هذا واش راه كيتناقض مع واش كنا نقولوا. الا انه يعني باش نفسروها ببساطه، عندنا ليزون هيدروجين كي تكون لا ماس مولار ترجع شغل ما تهمناش بزاف، يعني المقياس الاكبر اللي نقيسو بها طومبيراتور ديبوليسيون تزيد ولا تنقص هو بالليزون هيدروجين. يعني لا ليزون هيدروجين كي تكون طلع لا طومبيراتور ديبوليسيون بمقدار كبير بزاف مقارنه بلا ماس مولار. يعني شغل اذا كان جينا حنا نكومباريو لا ماس مولار والليزون هيدروجين نهزو ساع ليزون هيدروجين، ولو كان لا ماس مولار قل من لا ماس مولار تاع الموليكول الثانيه. فورماسيون دو ليزون هيدروجين يقول لك كيفاش تشكل لا ليزون هيدروجين. يقول لك lorsque un atome hydrogène est attiré par un atome B très électronégatif et porteur de doublé non liant. واش معناتو؟ معناتو كي تكون عندنا الاش راه هي كي لاصقه مع ان اتوم، ومن الجهه المقابله يعني راهي قريب ليها ان اتوم الالكترونيغاتيفيتي تاعو كبيره وعنده ان دوبلي نون ليون، تشكل لنا ليزون هيدروجين. كمثال كيما فلاش دوزو لو على بالنا بلي عنده دو دوبلي نون ليون هما كيكون مثلهم هنا ومرتبط هاو كي لاصق بدوز اش. وهنا كيف كي نحطوه قدام نوتخ موليكول دو واش راح يكون عندنا؟ الاش هذا راه هو كي شغل اون فاس اون موليكول الالكترونيغاتيفيتي تاعها كبيره اللي هي الاكسجين وعندها دي دوبلي نون ليون، اذا هذه راح تشكل لنا اون ليزون ديدروجين ليزون هيدروجين. هذا ما كان هذا واش هما لي ليزون هيدروجين سون بلو فورت كو لي زوتر فورس انترموليكولار، لانه كيما كنا نقولوا قبيل شغل التغيرات نتاع الماس مولار ولا تاع اي حاجه غير قابله للمقارنه بالليزون هيدروجين تالمون كبيره. La liaison hydrogène est responsable de l'augmentation anormale des températures d'ébullition de certains liquides. كما كنا نقولوا درك بعد les liaisons hydrogènes jouent un grand rôle dans la solvatation des ions en solution aqueuse. الذوبان تاع لي زيون في solution aqueuse يقول لك شغل يلعبوا دور كبير فيه les liaisons hydrogènes. La liaison hydrogène peut se former entre deux groupements fonctionnels du même molécule، يعني تقدر تتشكل لنا une liaison intramoléculaire، يعني ليزون هيدروجين ما تتشكلش بين غير موليكول وموليكول، تقدر تكون عندنا اون سول موليكول كبيره تتشكل فيها دي ليزون هيدروجين داخلها يا بعد. هذا مكان واش عندنا هنا ليزون هيدروجين انترا موليكولار. هاو كيما درنا ان اكزومبل. ليزون هيدروجين اي ريسبونسابل ديميريزاسيون دي اسيد كاربوكسيليك، يقول لك شغل تنقص منهم. الله اعلم ديميريزاسيون معناتها شغل تناقص ولا تنقص على واش، لانه يكون عندنا حنا
فوق اسيد كربوكسيليك ار سي او او اش. بما انه راح تتشكل اون ليزون هيدروجين بين زوج، شغل هذا مش حيبقى ار سي او او، مش حيبقى ار او او اش، واش حيرجعوا يرتبطوا مع بعضهم، ترجع لنا ار مع هذه كل مع ار. هذا ما كان. Liaison hydrogène intervient de nombreux composés biologiques mettant en jeu le plus souvent des interactions du type كما هنا CONH. les fonctions amides اللي قريناهم في البيوشيمي في الاس 2 في لي بروبريتي الله اعلم شيميك فيزيك ولا شيميك تاع لي اسيد اميني، يعني الجماعه اللي راح ممكن يزيدوا يعقبوا في البيوشيمي. CONH كما هنا هاي تتشكل لنا كيف يسميوها اون ليزون هيدروجين. على واش عندنا الالكترونيغاتيفيتي تاع الاو هاي كبيره، عنده دي دوبلي نون ليون هاكي الاش كي نقربوا مع بعضهم تتشكل. يقولك ثاني تكون فلاديان كما في بين القواعد الازوتيه كما مثلا كما الجوانين سيتوزين ادينين تيمين. عندنا الجوانين سيتوزين تشكل بيناتهم خيط 3 ليزون هيدروجين اللي نمثلهم حنا نقولوا بين سي و جي 3 وبين الاو تي زوج دي سو سون دي ليزون هيدروجين. شغل هذو يعني بغاو يدخلوا لنا الشيمي، بغاو يبينوا لنا بلي كيدخل شويه في الميديسين، يعني ماهيش بعدا بزاف شنو يقولوا جماعه الميديسين، حنا ما تهمناش الشيمي وما نعرفوش شي. المهم كونسيكونس دو اكزيستونس دو ليزون هيدروجين يقول لك راهي كي l'interprétation de l'évolution de propriétés physiques ou chimiques dépend de l'existence éventuelle d'interactions intermoléculaires repose sur les résultats suivants. Toutes les molécules participent des interactions de Van der Waals. يعني ديما كاينين، يعني ما كانش موليكول ما عندهاش يعني كي يلصقوا مع بعضهم مستحيل ما يكونش عندنا دي انتراكسيون دو فان دير والز ولا دي ليزون هيدروجين. L'existence de liaisons hydrogènes intramoléculaires affaiblit les effets des liaisons hydrogènes intermoléculaires. بغا يقولنا لو كان تكون عندنا اون موليكول عندها دي ليزون هيدروجين انتراموليكولير داخلها يبعد راح تنقص ليفي تاع الانترموليكولير. على واش؟ لانه شغل ترجع لا موليكول تاعنا متراصه مع بعضها، شغل حاكمه روحها بيان بليزون هيدروجين، ما تحتاجش انها تزيد دير ليزون هيدروجين مع وحده اخرى، شغل وحده فيهم حتى تنقص ليفي تاع الاخرى. Pour interpréter les propriétés physiques d'espèces moléculaires, il est nécessaire de prendre en compte les deux types d'interactions. بغا يقول لنا باللي ديما باش نلاحظوا شغل التماسك تاع دو موليكول ولا حنهزوا اون كونسيديراسيون لي شغل لي فورس ولا لي انتراكسيون دو فان دير والز اللي هما هذوك الثلاثه اللي قلناهم قبيل، ونزيدوا ثاني ندخلوا اون ميم طون ليزون هيدروجين، يعني من كيما نقولوا ما نهملوا حتى وحده فيهم.